مرحبا بكم في لاشين يوتيوب اي سليمان ماط. الفيديو رقم 8 من الدرس، يعني الجزء الثامن دابا في الدرس. اللي ما تفرجش في الاجزاء ارجع، راه الاجزاء كاينين 4 ديال الاجزاء ديال التمارين و 7 ديال الدرس، وهذا هو الثامن. المهم الدراري ما بقى قد ما فاش، بقى غير شويه وغنساليو هذا الدرس ان شاء الله. ما عرفتش مع البروف فين وصل شو بالضبط، ولكن حنايا ما بقى لينا والو غنساليو. كما قلت لكم راه غندير الدرس متكامل، يعني ما غتلقاش شي حاجه اللي ما كاين، ما غديروش شي حاجه وما قلتهاش لك انايا. اي حاجه درتوها راه غتلقاني ديجا قلتها في لي فيديو، يعني تفرجتي في لي فيديو راه فيهم الكفايه. المهم الدراري قبل ما نبداو في الشرح نطلق لساني عاوتاني شويه، نعطيكم شي نصائح اللي بغى يدير بهم بيان سور يدير بهم، يقدروا يفيدوه. اللي ما بغاش راه كل واحد بالطريقه ديالو. المهم واحد الحاجه بعدا اللي هذه واخا غنقولها لكم ما تقولوا لي كلشي كيقولها، هذيك راه يعني ديما كتسمعوها، هو انك حاول تبدا بكري. هذه هي النصيحه الاولى، حاول تبدا بكري. غتقولوا لي كلشي كيقولها لك، كلشي كيقول لك خصك تكون اجور في خدمتك، يعني اجور يعني تبقى يوم اي حاجه درتيها في النهار خصك تقول ما غاديش نعس تنسالي هذه الحاجه، يعني غير على الاقل نراجعها. علاش انا كنقول لك خصك تبدا بكري؟ دابا شحال دابا غير بالنسبه دابا شهر 10 تقريبا، المهم نصف شهر 10، المهم ما عرفتش شحال بالضبط، ولكن نصف شهر 10 تقريبا لي زيكزام كيكونوا في السيمانه الاولى في شهر واحد، يعني تقريبا دابا بقاش نقولوا كاع شهرين ونص حتى لكاع 3 شهور، نقولوا كاع شهرين ونص. دابا راه باقي الوقت، ما نقولش لك باقي الوقت زعما ما تراجعش دابا راه تيدوز شويه عاد دير المراجعه، لا قلت لك باقي الوقت باش تقول انك بديتي بكري. وراه كاين اللي بدا من الصيف، يعني ولكن ما تفشلش دابا ما بديتيش، راه باقي عندك الوقت وتقدر تافونسا مزيان من هاد الوقيته وانت كتفرج في هاد لا فيديو. لكن على حسب انت كتفرج في هاد لا فيديو، لو كنت كتفرج 15 يوم الاخر غنقول لك اخويا ولا اختي صعيب عليك الحال، غنجيك من الاخر. يعني ما كاين لا باقي الحال في 15 يوم وحتى في شهر، عرفتي الا بقات شهر وباقي ما كتقشبل والو في لي موديول، راه غنقول لك راه ضربك الدرهم من الاخر. يعني ما تقولش لي غنفشلك، راه اصلا ديجا فشلتي، يعني ما غاديش نقول لك لا شهر تقدر دير فيه. هذيك هي الباك. عرفتي علاش في الباك كتراجع الوطني؟ غتقول لي لا حق الوطني في انا سيونس راجعت ليه في 15 يوم، راجعتي ليه في 15 يوم، ولكن ما تنساش انك كنتي كدير واحد الحاجه سميتها الفروض، كدير كل شهر كدير فرض، وداك الفرض راه كتراجع ليه. يعني ديجا انت راه كتكون كتراجع العام كامل حتى الوطني، كتبقى غير تسترجع المعلومات. دابا راه ما عندك لا فرض لا والو، عندك ديريكت ليكزام. ولي موديل راه صعاب، ماشي صعاب، هما ساهلين. هما المشكل ديال لي موديل دابا كي دايرين هو انه الموديل الا بديتيه بكري كتوصل الاخر كتلقاه ساهل، كتقول هادشي كان ساهل، ولكن ملي ما كتبداش بكري كتوصل الاخر كتبقى تقول فين هي غير شي سيمانه هادشي يلاه بدا كيبان ليا بغيت غير شي سيمانه. داكشي علاش من الاحسن تبدا بكري، وهذا الاحساس راني عشتو. يعني الا بديتي بكري كتوصل للاخر ما كتستريساش بعدا، ستريس ما كيكونش عندك، كتخدم مرتاح في كلشي، في ليكزام في البريباراسيون ديالك. بالعكس هذاك اللي كتلقاه داك 20 يوم الاخر، علاش كيعطيكم واحد 20 يوم ديال المراجعه؟ زعما راه ما تراجع، ولكن راه ما دير فيها والو الا كنتي زيرو في الموديلات الاخرين. يعني الا كنتي باقي ما بديتيش في لي موديل الاخرين راه 20 يوم والله ما تكفيك بالله. على الاقل الموديل باش تافونسا فيه، المهم باش تشدو شويه، ماشي عاوتاني تشدو 100%، على الاقل 7 ايام ولا 8 ايام على الاقل. ودير انت في 7 ديال لي موديل في 8. نقول نحيدو كاع حنا ديك ال تي مثلا، ديك ال تي اللي كتقراو ديك لا لونغ تيرمينولوجي نحيدوها كاع، نقولوا غير لانفورماتيك 6 مثلا في 8. راه 6 في 8 راه صعيبه، راه غادير لك اكثر من 40 يوم، وانت مثلا 20 يوم وكتقول لي غتراجع فيه وراه مستحيل. المهم الدراري كما قلت لكم، وحاولوا واحد الحاجه اخرى كثرت شويه لكن ماشي مشكله الدراري. هاد النصائح والله الا انا كيبانوا لي حيت انا ملي كنت بحالكم هذاك العام، راه كنقول لكم دابا ملي كنت بحالكم كاين اللي غايقول هذا مدوز 70 عام ديال ليكسبيريونس، راه هذاك العام كنت بحالكم، يعني راه ما داز والو، ما داز حتى عام كامله ما دازش. المهم الدراري واحد الحاجه اخرى هو انه في البريباراسيون ديالك حاول ما تبقاش تقول نهار الحد خاوي عندي مثلا نشد مثلا الجبر من الصباح حتى العشيه، لا ما كايناش هذيك، وصعيب ديرها. اولا كتفشل، كيجيك الملل، يعني كتلقى راسك رجعتي غير شويه، واخا نهار كامل رجعتي فيه شويه. على العكس انك الا درتي مثلا غتقول نهار الحد ان شاء الله غتحط لومبلوا ديالك واحد الخطه واحد البلان في راسك، غتقول غنفيق مع 7 وحاولوا تفيقوا بكري، راه الصباح زوين، فيق كاع مع 6 مع 4 اي حاجه، راه الصباح زوين بزاف.
غتقول غنفيق مثلا مع 4 غنراجع لالجبر 1 حتى ل 12 وغنتغدى وغنرتاح شويه حتى لديك 3 مثلا، نعس واحد الساعه د المكانه ونفيق ونراجع لالجبر حتى لديك 8 ونتكاسكروط عاوتاني ونكمل مثلا بالميكانيك. غتلقى راسك راجعتي بزاف وغتستافد مزيان في بزاف ديال لي موديل وما غيجيكش الملل. وحاول واحد الحاجه اخرى ناري 5 دقائق، راه قلت لكم لساني طويل ولكن ما عندكم ما ديروا ليها، صبروا معايا صافي. وكاينه واحد الحاجه اخرى اللي هي ديما بقى تحفز راسك، ديما بقى تحفز راسك. مثلا انت مبلي بالكونيكسيون، مبلي بالفيسبوك والواتساب، مبلي باي حاجه، الافلام، مبلي باي حاجه، حاول دير واحد الهدف قدامك. مثلا غادي تقول غنسالي البارتيه الاولى في الجبر غنتفرج في هذا الفيلم. يعني انت ديجا كنتي مبلي مثلا بالافلام، غتقول غدير واحد الهدف قدامك اللي خصك توصل ليه. ديما الا حطيتي هدف راه كتكون فيك واحد الانرجي، ماشي بحال الا كنتي خدام عادي، ماشي بحال الا قلتي غنخدم من الصباح حتى النعاس، من الصباح حتى الليل، راه ما غدير والو. ولكن الا قلتي غنخدم من 7 ديال الصباح كونتوني حتى ل 10 ديال الصباح، يعني راه والو، راه 3 سوايع، وعاد هنا غنهز التليفون تكونيكتا واحد ساعات ديال المكان، غيكون فيك واحد الجهد، راه غيكون مضوبل على داك الجهد اللي غيكون عندك كون قلتي غنمشي غنرجع من الصباح حتى الليل والنعاس. والله العظيم واش تقدر تراجع كثر في ديك 3 سوايع مثلا، كثر من داكشي اللي غتراجع في نهار كامل. حيتاش الا ما درتيش داك البلان، الا ما درتيش واحد الهدف قدامك، راه في اي حاجه ضروري داك لوبيت يكون عندك، يكون قدامك تبقى تشوف فيه باش توصل ليه، كدير واحد ليفور باش توصل ليه. المهم الدراري برا اخرى عاوتاني نهضروا في شي حاجه اخرى. المهم كما قلت لكم راه هاد لي كونسي والله حتى مزيانين، حيت انا ملي كنت بلاصتكم راه حتى انا كيعجبوني هادو احسن من يشرح لك شي واحد الكود. على الاقل كيموتيفيك شويه وكيدير فيك واحد الانرجي، حيت كاملكم راني عارفكم راه بنادم كيطلع لافاك فاشل. وراه غنقول لكم حيدوا من ديك الفكره من راسكم، راه لافاك والله حتى تعطي، والله حتى توصل لك داكشي اللي ما وصلكش ليه، داكشي الاخر اللي داك الميديسين وداك التخربيق اللي كيدور، راه والله توصل لك لافاك الا خدمتي الحاجه الا عطيتيها راه غتعطيك. ما غنقولش لك زعما لافاك لا الميديسين، اصلا بدون مقارنه، ميديسين بوحدها، الانجينيور بوحدو، لي فيس اي حاجه، لي فيستي بوحدها، لينصاب بوحدها، لويساجي، يعني لافاك يعني ما تبقاش تقارن، المقارنه ما كايناش. كل دومين بحال قلتي لي كتقارن الاجتماعيات مع الماط، راه ما كايناش هذيك، كل حاجه وبلاصتها سالينا. انت درتي لافاك استاذ جامعي كيقريك، شنو كيقريهم في لينصا استاذ؟ راه حتى هما كيقريهم استاذ ومحال كاع واش جامعي، يعني راه انت راه كيقريك استاذ جامعه صاحبي. كاينين اساتذه، كندوي دابا بالنسبه لابن الزهر، والله الا كاينين اساتذه اللي كيقريو في ابن الزهر وكيقريو في القاضي عياض وكيقريو وكيمشيو حتى لفرنسا كيديروا السوايع وكيرجعوا، كاينين في ابن الزهر. يعني باش تعرف استاذ الدماغ اللي عنده، يعني انت راه كيقراك هذا الاستاذ يعني ما تحقرش لافاك، راه باش تقول لي انت تحقر لافاك وتلقى فيه بحال هاد الاساتذه راه ما كايناش. المهم الدراري سمعوا لي بزاف ناري شحال طول. المهم الدراري غادي ندوزو البروبوزيسيون. اش كتقول لك هاد البروبوزيسيون؟ المهم هاد لي بروبوزيسيون غيكونوا يعني غنجاوب عليهم واخا ندير في الفيديو 20 دقيقه، حيت المشكل انا اللي درتو هضرت بزاف، لساني طويل للاسف. بروبوزيسيون دائما فيما تبان لك بروبوزيسيون راه ادي مونطري، خصك تبينها، ماشي غير تقراها ودوز عليها وتقول صافي عرفتها. كيقول لك البروف بينها، ما كيقولش لك استعملها. داز داك الوقت ديال تبقى تستعمل الخاصيات دازت، دابا وصلتي لواحد واحد المرحله ديال الديمونستراسيون، البرهان الماطره البرهان. بروبوزيسيون يعني ا ديمونطري سوا قال لك كاين واحد ان انسومبل موني دي لوا انترن، كاين فيه واحد القانون ايطوال. شوفوا قال لك اسوسياتيف و ادميتون ان نوتر، كيقبل واحد ليليمون نوتر، وقال لك سوا اكس ابارتيان او، ناخذ واحد ليليمون ابارتيان في داك لونسومبل فاش خدامين. قال لك الا كان اكس سي ميتريزابل بور ايطوال، الوغ اكس الا كان اكس كيقبل واحد المماثل، راه داك المماثل راه وحيد، ما غتلقاش جوج ولا 10، راه وحيد. الا كان داك ليليمون نوتر، الا كان اكس كيقبل واحد ليليمون سيميتريك، اش من نوتر واحد ليليمون سيميتريك، راه داك ليليمون سيميتريك راه غيكون وحيد، يعني ما غتلقاش. الا لقيتي جوج عرف راسك عندك خطا. ودائما الطريقه اللي قلت لكم ديال الاجابه كيفاش غتجاوبوا، انت عندك دابا حط داك الادوات اللي عندك، لي مويان اللي عندك اللي تعطيو لك في بروبوزيسيون ديالك. قال لك ان انسومبل موني ديال لوا انترن ايطوال، المهم هادشي عادي ماشي شي حاجه اللي نقدروا نستعملوها. قال لك اسوسياتيف، هذه راه مهمه. قال لك اسوسياتيف راه بحال قلت يعطيك واحد المويان اللي تقدر تستعملو في الديمونستراسيون ديالك. اسوسياتيف اي شوف اي ادميتون ان نوتر، وكيقبل نوتر، يعني عندنا جوج ديال الحاجات اللي خصنا نستعملوهم. قال لك اسيدي، قال لك ايطوال اسوسياتيف، ما نكتبهاش كامله، وقال لك ايطوال ادمي ان نوتر. المهم وقال لك الا كان اكس كيقبل واحد السيميتريك،
الا كان اكس كيقبل واحد السيميتريك فان داك لو سيميتريك يعني داك المماثل راه غيكون واحد. شنو حنا غنديرو الا جينا نشوفو نبينوها ديريكت، يعني نبينو ان هذاك واحد. الطريقه باش غنبينوها هي اننا غادي دائما ديروا هذه في بالكم، بقاو تفترضوا العكس. دابا غادي نفترضوا ان داك اكس عنده جوج ديال المماثلين، يعني عنده جوج ديال لي سيميتريك. غادي نديروا سوا ايغريك، المهم ماشي جوج ديال الحروف، ايغريك اس زد دو سيميتريك. غنبقى نكتب، المهم راه بقاو تسمعوني بحال دابا هادي راه سيميتريك دو اكس. شوفوا راه قلنا ان هذا اسوسياتيف و ادميتون ان اوتر، وقال لك واخصك تبين ان هادو ان اكس راه كيقبل سيميتريك واحد. حنا شنو سيبوزينا، يعني شنو افترضنا ان هاد اكس راه عنده جوج ديال لي سيميتريك، عنده جوج ديال لي سيميتريك في داك لونسومبل فاش خدامين. بون او دابا حنا شنو خصنا نلقاو ان ايغريك كيساوي زد. هذا هو البيوت ديالنا، الهدف ديالنا هو هذا. حيت اصلا حنا سيبوزينا ان عنده جوج ديال لي سيميتريك، وفي البروبوزيسيون قال لك بين انه عنده سيميتريك وحيد. حنا سيبوزينا ان عنده جوج وخصنا نلقاو انهم متساويين بحال قلتي غير واحد. كيفاش غادي دير؟ ها هو ليمون سيميتريك الاول كيساوي ايغريك ايطوال اكس وكيساوي او ليمون نوتر. نديرو نرمزو ليه او ليمون نوتر، وغنديرو الزد عاوتاني نفس الحاجه، اكس ايطوال زد كيساوي زد ايطوال اكس وكيساوي او. لحد الان باقي ما درتش والو، حيت هذا هو السيميتريك. كما كتعرفوا رجعوا للدرس الجزء اللي قبل باش تعرفوا الديفينيسيون ديال السيميتريك. يعني ايغريك كيعطينا لي ليمون نوتر، والزد راه هو السيميتريك يعني غيعطينا لي ليمون نوتر الا درنا مع اكس. مزيان، دابا غادي نجي لهنايا غادي ندير ايغريك كيساوي ايغريك ايطوال او. لي ليمون نوتر اي عدد لي ليمون نوتر الا درتيه مع شي حاجه راه بحال قلت زايد ناقص نقدروا نحيدوه. يعني ايغريك كيساوي ايغريك ايطوال او. ما درتش والو علاش؟ حيت لي ليمون نوتر نقدروا نحيدوه. كيساوي ايغريك نخليها بلاصتها، يعني هذه كيساوي نخلي هاد ايغريك نخليها بلاصتها ايطوال، وهاد او باش غادي نعوضو ب اكس ايطوال زد. ها هو او كيساوي اكس ايطوال زد. ما درتش والو، او عوضته بشنو كيساوي اللي هو اكس ايطوال زد. شنو قلنا؟ ان هاد اللو راها اسوسياتيف. شنو هي اسوسياتيف؟ رجعوا للاجزاء الاولين، خصكم تكونوا ضابطين هادشي باش تمشيو معايا في الريجم. اسوسياتيف يعني نقدروا نحيدوا الاقواس نحطوهم فين ما بغينا، نقدروا نحطوا الاقواس فين ما بغيتي. يعني كيساوي غنجيب الاقواس لهنا ايغريك ايطوال اكس عاد ايطوال زد. هاد الاقواس بحال قلت هادو غنحيدهم وغندير واحد هنا وواحد هنا، حيت اسوسياتيف هو قال لك في المعطيات ان داك اللو ديالك راه اسوسياتيف. نطلع هادي باش تبان لكم شويه. ايغريك ايطوال اكس شنو كيساوي؟ ايغريك ايطوال اكس كيساوي او، دونك كيساوي او ايطوال زد. وشنو هو هاد او؟ راه لي ليمون نوتر نقدروا نحيدوه زايد ناقص كيساوي، دونك كيساوي زد. لي ليمون نوتر نقدروا نحيدوه زايد ناقص يعني كيساوي زد. شنو شوف فاش انطلقنا، انطلقتي في ايغريك كتساوي زد. يعني واخا سيبوزينا ان عنده جوج ديال لي ليمون سيميتريك، راه لي ليمون سيميتريك راه بحال قلتي ناقص صفر وزائد صفر راه نفس العدد. فهمتي؟ دابا بينا ان داك لي ليمون سيميتريك راه وحيد، يعني بينا لونيسيتي ديال لي ليمون سيميتريك. ولكن الا كان عندك جوج ديال الشروط، الا كانت عندك واحد اللوا اسوسياتيف وكتقبل واحد النوتر، فان لي ليمون سيميتريك ديال ديك اللوا، لي ليمون سيميتريك ديال واحد العنصر خديتيه من او من داك لونسومبل فاش خدامين راه كيكون وحيد. وها هي البرهان ديالو، اننا اعتبرنا جوج ديال العناصر مختلفين ولقيناهم في الاخر انهم متساويين. يعني راه بحال نفس العنصر، يعني ايغريك هو يعني هنايا بحال درتي ايغريك يعني راه المهم ايغريك. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا. انا باني هذا الشيء دابا باين، ولكن ما المهم اللي ما فهمتش راه كنقول لكم كاين كومونتير وكاين جروب فيسبوك. ديما الا بغيتو تناقشوا فيها شي حاجه ناقشوا فيهاش، اي حاجه بغيتو، وراه ديما كنحط اللين ديالو في الديسكريبسيون، كليكي عليها ودير ريجويندر غناجوتيك للجروب. المهم الدراري غادي ندوزو البروبوزيسيون الثانيه اللي هي اديمونطري. تاهي ديما فيما تبان لك بروبوزيسيون خصك تبينها. وصلنا 14 دقيقه ماشي مشكل. قال لك سوا او ان انسومبل موني دين لوا انترن ايطوال اسوسياتيف. شوف عاوتاني الادوات اللي عندك، لي مويان اللي عندك بقى تحطهم في الورقه. قال لك اسوسياتيف و ادميتون ان نوتر. اسوسياتيف وكيقبل واحد النوتر، عندنا هاد اللوا اسوسياتيف وكتقبل واحد النوتر. وشوف عاوتاني قال لك سوا اكس ايغريك ابارتيان او، كناخذ واحد جوج ديال العناصر من داك لونسومبل فاش خدامين. قال لك الا كان عندك اكس
و y سون سيميتريزابل، يعني الا كان اكس كيقبل مماثل و y كيقبل حتى هو مماثل، راه فان اكس ايطوال y، يعني هذا الشيء كامل راه سيميتريزابل، راه كيقبل مماثل كاملو. هنا قال لك غير اكس بوحدو مماثل و y كيقبل مماثل. قال لك الا كان عندك هذا الشيء راه اكس ايطوال y كاملو كيقبل مماثل بو ايطوال اي اوننا، وقال لك عندنا اكس ايطوال y موان 1 كيساوي، شوفوا راه ماشي وزعهم هنايا، ماشي وزعهم عليه، راه قلبهم. شوف المهم الدراري الفلاش دابا تطفى، ولكن الحمد لله انني كنصور بالنهار. علاش؟ التليفون سخن وكاين الصهد بزاف كيسخن لي التليفون، كيتطفى الفلاش بوحدو حيت طولت بزاف، فهمتي؟ ولكن ماشي مشكل، كاين دابا كاين الضوء الحمد لله كنصور بالنهار. كما قلت لكم هنا كما كتلاحظوا راه اكس ايطوال y موان 1 ماشي غير جينا وهبطنا على هنا وعلى هنا، راه تقلبوا، راه y دابا هي الاولى وعاد اكس موان 1، راه كاين فرق كبير ما بيناتهم، ما تقولوش لي راه بحال بحال. كيفاش غادي نبينوها؟ شنو عندنا؟ عندي اسوسياتيف وعندي ادميتون ان نوتر، وقال لك ان اكس و y راه سيميتريزابل، وخصنا نبينو ان هاد اكس موان 1 كتساوي y موان 1 ايطوال اكس موان 1. كيفاش غادي نبينوها؟ شوفوا كيفاش غادي نبينوها. عندنا ايطوال اسوسياتيف و ايطوال ادميتون ان نوتر. ان نوتر نرمزو ليه مثلا ب او، مثلا المهم نرمزو ليه ب او. شنو قال لك اخر؟ قال لك اكس اي y سون سيميتريزابل، يعني كيقبلوا مماثل، سون سيميتريزابل. هاهي واحد الحاجه وخصنا نبينو ان اكس ايطوال y كيساوي، خصنا نبينو ان اكس ايطوال y موان 1 كيساوي y موان 1 ايطوال اكس موان 1، يعني انه هذا هو المماثل ديال، هذا هو لو سيميتريك، هذا راه لو سيميتريك دو اكس ايطوال y، يعني هذا هو المماثل ديال اكس. وقال لك هنا متساويين. شنو خصنا حنا دابا نبينو؟ خصنا نبينو ان اكس ايطوال y ايطوال y موان 1 ايطوال اكس موان 1 راه كيساوي او. خصنا نبينو هادي. الا بينا ان هادي، الا بينا ان اكس ايطوال y ايطوال y موان 1 ايطوال اكس موان 1 كيساوي او اللي هو لي مونوتر، راه هذا هو لو سيميتريك دو اكس ايطوال y. دونك ها هو لو سيميتريك ديال اكس ايطوال y، وها هو عاوتاني الا كان هذا لو سيميتريك ديال اكس ايطوال y دونك راهما متساويين. كنتمنى تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش قولوا لي في كومونتير نقدر نعاود الفيديو ولا نقدر نزيد نشرح. المهم غادي نزيد نشرح في الفيديو الجاي. كما قلت لكم خصنا نبينوا هذا الشيء، يعني هذا الشيء ما عندناش. الا وصلنا لاو راه بينا داك الشيء اللي بغينا. الا وصلنا لاو، الا لقينا كتساوي او راه بينا داك الشيء اللي بغينا. غنطلق من هنايا وخصنا نوصل لاو. كيفاش؟ يعني اكس ايطوال y ايطوال y موان 1 ايطوال اكس موان 1 كيساوي، نرجعوا للسطر ما كايناش البلاصه تما. قال لك ايطوال اسوسياتيف، الاقواس حطهم فين ما بغيتي، ما كاين حتى شي مشكل. يعني غندير اكس ايطوال y عاد ايطوال y موان 1 عاد ايطوال اكس موان 1 وغندير كيساوي وغنرجع للسطر. ما عنديش y موان 1. شنو قال لك؟ قال لك اكس y راه سيميتريزابل، y سيميتريزابل، دونك هذا الشيء كيعطيك لي مونوتر كيساوي او. دونك اكس ايطوال او ايطوال اكس موان 1 شحال كيساوي؟ غنرجعوا للسطر. او راه قلت لكم زايد ناقص غا حيدو، كيبقى لك اكس ايطوال اكس موان 1 شحال كيساوي؟ قال لك ان اكس راه سيميتريزابل، هذا راه كيساوي او. رجعوا للفيديو ديال السيميتريك الا بغيتو نعاودوا شي فيديو اخر نعاودوا نشرح فيه، يكون غير فيديو بونيس مثلا نعاود نشرح فيه مزيان، ماشي مشكل. قولها لي في كومونتير ولا قولها في الجروب ولا في اي بلاصه نعاودوه ان شاء الله، ما كاين حتى شي مشكل. دابا بدينا من هذا الشيء وصلنا لهذا، يعني هذا راه لو سيميتريك دو اكس ايطوال y وهذا راه لو سيميتريك دو اكس ايطوال y، وقلنا بلي ان لو سيميتريك راه غيكون وحيد، دونك هذا كيساوي هذا. وهذا اننا بينا داكشي اللي بغينا. واخا درنا 19 دقيقه في الفيديو ولكن هضرت فيه 8 دقائق. 8 دقائق صاحبي وانت كتهضر واش تمريض. المهم الدراري سمحوا لي الا طولت عليكم بزاف، سمحوا لي بزاف.
وما تنساوش الا عجبتكم لا فيديو لايك وتبارطاجيوه مع صحابكم. الا ما عجباتكمش لا فيديو انت هي لايك وبارطاجيوه مع صحابكم. واخا ما عجباتكمش الا ما عجباتكش انت راه كاين اللي غتعجب اصاحبي. داكشي علاش كنقول لك بقى تبارطاجيوه واخا ما عجباتكش. الا ما تابونيتيش اش كتسنى؟ دابا دخلت عليك بالله اش كتسنى باقي ما تابونيتيش؟ تابونا اصاحبي كليكي. انا كنتسناك تكليك. انا كنتسنى صافي كليكيتي صافي يلا. المهم الدراري انتهت الفيديو. نضرب لكم موعد في الجزء رقم 9 من الدرس ديال لي ستركشور الجبريك. تهلاو الدراري.